نجر لك لسانك انا شويه. انا ماشي مرابط، نهضر معاك انا على هو. اطار الدعابة والضحك. الفوتيو فوتيو على هاد النويطه. كيف كنناقش معاك افكار، هو كي داير هذا ما. تماما. دابا فهمتي. بعدا واحد القضيه، تيكتبوا لي هنا commentaire، قال لي فاش كتعيطي ليه مستر كبيده كيتقلق منك. واش كتقلق مني فاش كنعيط لك مستر كبيده؟ نتقلقش، غير هو c'est un adjectif qualificatif اللي كانت تعطى ليا باش كنت مزوج. دابا انا ما بقيتش مزوج، ما كاين. عرفتي، داك اسم الشهرة كيتسمى عادي. تيستو حسن. تيستو، نعيطوا لك تيستو. وراه سمي عمر تيستو، راه سميت ال compte. اه، سميتك تيستو، اه d'accord. حنا حيت انت مشهور اكثر بمستر كبيده، ما مشهورش بتيستو. كنت مزوج، واخا. هل انت رومانسي؟ هل انت رومانسي؟ قول لي، جاوبني على، هل انت رومانسي؟ انا اش بغيتي تعرفي واش انا رومانسي؟ قولوا، حيت من سعد المجرد سول مصطفى الاغاس وقفت نسولك حتى انت، هل انت رومانسي؟ ها؟ على حسب. على حسب. وشوف، على حسب، فهمتي، على حسب المرا شنو بغات. حسب، ça dépend. على حسب les situations، فهمتي. الرومانسية راه عندها قواعد. هكاك، لان حيت سعد المجرد سول سؤال مصطفى الاغا، قال له: هل انت رومانسي؟ قلت لي الله يا ربي، كنت كومونتيت لو كنت بغيت شي راجل رومانسي تاعنا، بغيت شي راجل رومانسي وصافيو، طلباش شي حاجة كثير عند الله. رومانسي. فهمتي؟ شوف، رومانسيه، فهمتي، ça dépend. خص دابا داكشي داك علاش قلت لك. نعم، ما كاينش مع من اخويا، خلاها حسن الفد، والله ما كاين معاهم. حسن الفد، شحال ما سمعت حسن الفد. حسن الفد عزيز عليا، عرفتي الفكاهات حسن الفد، شحال ذكي داك السيد، شحال عنده واحد l'humour بوحدو، j'adore. شتي داك الشخصية ديال كبور والشعيبيه، تنبقاو نعاودوها انا والطليق ديالي. هذاك هي انا والطليق ديالي، كيقول لي داري، كنقول ليه داري. دابا حنا مدابزين على فلوسي فلوسك، داري دارك. هذيك هي كبروا الشعيبيه، كملوا قرايتهم، حق الله العظيم. كيضحكوا المتابعين. يلا ديروا لنا شي like. سميوني انا الشعيبيه، سموني يما الشعيبيه يما خديجه. هادو هما الشخصيات اللي تيشبهوا ليا في الواقع، اللي مازال ما كملوش قرايتهم. لا لا، والله العظيم الا انت سميتك وكنيتك هي هذيك سكينة بن جلون، يقدروا. سكينة بن جلون. ايه، سميتي وكنيتي بوحدها تنمر. هاد الشعب ديما معقد بشي كنيه. Majuscule، شوف، majuscule. اسمي يكفيني انا، غير سميتي كي تكفي التنمر. انت هو سكينة بن جلون، اللي بغى يعاير شي واحد يقول له انت هو سكينة بن جلون. هذا هو، سميتي بوحديتها تنمر. يلا يلا، طلعتي tendance. طلعت tendance هادي même pas. انا حليت تيك توك في le 13 اوت، شحال اليوم في الشهر؟ Le 23. 10 jours، 10 jours قلبت لهم الخوارزمية ديال السوشيال ميديا، قلبت لهم. بحال داك le blédard تا هو. ما عرفتش، والله ما عرفتش واش انا في 10 ايام قلبت لهم المجال. عرفتي، alors que هو الانسان الاكثر viral هاد الساعه. بصح والله مازال ما طلعش ليا، انا تيطلعوا ليا غير الفيديوهات ديالي. Mais والله الا تحية نضالية ليك، زعما اللي قبلتي انك تواضع وتهضر معانا. راه genre هذوك الناس اللي درت لهم في النداء في مختفون كاع ما طلعوا معايا. متواضع؟ علاش؟ ما علاش؟ شنو المشكل؟ عادي. حيت شي واحد اللي تيكون واصل في السوشيال ميديا ما تيبغيش يطلع مع un compte يلاه كي بادي. Normal، انا بالعكس كنت كنطلع معايا des guests، followers ديالي، بنات دراري، normal. Normal، والله يعطيك. حيت شوف، التواضع من الثقافة ديال الناس اللي قاريين، الناس اللي تيكونوا واعيين. كاينه السوشيال ميديا، انا بالنسبة لي ارقام وصافي. انا اصلا دخلت للسوشيال ميديا عامة باش نبارطاجي واحد l'information ونخدم بها وصافي، mais c'est tout. هذا هو الغرض ديال السوشيال ميديا. Exactement. انا عندي الهدف ديالي، راني قلتو، هدف سياسي. نهار الاول j'ai lancé les jalons، قلت لهم ها الخطة الطريق ديالي، اللي تاق فيا مرحبا، ما تاقش فيا ما عندناش مشكل. انا ما كنخبي حتى حاجه، كنحط في ال départ. المهم نهار اللي نوصل نخدمكم معايا، واللي كان ساندني نهار الاول نعاونو فاش نوصل باذن الله. الله يسخر. يا ربي امين. والله لا ce fut très très intéressant، un live magnifique. شنو نقول لك، top du top du top. Mais ça fait plaisir تلقى شباب بعقلية ديالك هكا نقيقيه، تيحافظ على ال fitness، sport، ما غاديش يقول لهم اجيو شوفوا الشراب، شوفوا الانحراف، شوفوا كذا. Donc ça fait plaisir. شوف، انا بالنسبه لي كنامن بواحد الفكرة ديال ان الانسان خصو يعيش l'âge ديالو. T'as quel âge؟ 27. اه، donc باقي صغير، انا اكبر منك ب10 سنين. عرفت، قلت لك الانسان يعيش l'âge ديالو وينمي التفكير ديالو على حسب l'âge ديالو. Exact. Et انا je suis pour ان بحال دابا les gens qui s'identifient à toi تعطيهم رسالة هادفه، يعني تفيدهم بشي حاجه الا يتبعوك يعرفوا بان خصك une discipline، بانك tu fais beaucoup de sport، بانك tu manges sain، tu manges le thon، tu vois، donc c'est bien باش ان تريني انت شويه؟ لا والو، انا ما بغاش يقيدني même pas في la salle de sport. ولا ما تقدرش تريني في الدار؟ ما عنديش الوقت. يلا همني كنفيق وانا كتب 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 كتب، وخصني ندوز في ال live مع 9. دابا هاد la période هادي عندي très compliquée. النهار كامل باش دوزي live مع 9؟ اه، ماشي نهار كامل، oui، ونهار كامل، وكيكون عندي المحاكم، كيكون عندك البوليس، كيكون عندك استنطاقات. Comment tu vas gérer ta journée؟ الله اكبر. فهمتي؟ راه عندي ماراثون. انا راه depuis une année، chaque jour، chaque jour، chaque jour في المحاكم، يعني ما يخليش ليك الوقت باش تحك راسك ولا باش تمشي للحمام. Donc عندي une journée infernale. صافي، وهاد المتنفس كندخل نتكونيكتا معاكم. غير مشارجيه التليفون ديالي، ما حتى ال connexion راه مقاطع عليا، ما تيخلصاش ليا. كنشارجي، recharge connexion باش كندوز هكذا في ال live ندبرو مصاريف باش ناكلو في la vie quotidienne، et puis c'est ça. ولا دابا انت tu n'as pas de famille ولا كيفاش؟ J'ai ma famille. واش غادي تمشي عند باك تقول له عطيني؟ هو مسكين براسو مسلفني فلوسو كاملين، دايرهم انا في projet immobilier ديالي. وشوف، انا نهضر معاك d'un point de vue راجل. انا الا كنت un père وعندي بنت وطلقات، راه ترجع عندي. ما نقدرش نرجع عنده، هو مجوج و déjà عنده مسؤوليه. قال لي الوالد ديالي، انا قال لي. لا، انا ما عنديش فين نمشي عنده، déjà عنده. واحد الفكره، دابا انا دري، انا با، فهمتي، انا الوحيد اللي عند الوالد حتى ما عنديش خوتي. انا البوا قال لي كون كنتي انت بنت غنجيبك عندي تحت الحضانة ديالي حيت je suis ton père، ولكن حيت انت راجل الله يعاون، شق طريقك، السلام عليكم. لا، انا با مسكين ما قالش لي لا، ولكن با فاس، وكيفاش غنبقى نجي انا نحضر البوليس والجلسات عندي في كازا؟ Compris؟ لا، انا قلت لك نفس الدار وصافي، زعما ماشي. ما كاينش، ما عندناش كيفاش دير، تقدرش تمشي. ملي كيكون راه كتبقى مسؤول تحت الجناح ديالو حتى كيموت. هو دابا انا كبرت و majeure vaccinée، donc خصني نهز راسي براسي، ما نمشيش انا عاوتاني عند والديا نزيد لهم مشاكلي. بالعكس، انا الوالدة ديالي ما كنعاودلاش même pas. انا déjà بهاد المشاكل اللي وقعوا ليا وسمعت غير النص ديال هادشي وراه فتحت على القلب ودارت ستة les stents في قلبها، donc ما نقدرش نزيدها بمشاكل، صافي. Et mon père la même chose. Frère، tu n'as pas de sœur؟ J'ai un demi-frère باقي صغير، راه هو مع با، عايشين في دار وحده ومع مرات با وداكشي، ما نقدرش نمشي عليهم، c'est pas possible. وعاد كما قلت لك خاصني نبقى في كازا لان عندي معظم الدعاوي القضائية اللي باقي لي معاه، باقي داعيني بالتشهير، باقي داعيني beaucoup de choses، خاصني نبقى في كازا. وهادشي زعما الا درت une projection، وقتاش غيسالي؟ ما كيساليش parce que c'est une spirale، تربح هنا تخسر هنا، يدعيك عاوتاني، شكاية contre شكايه، وغنبقاو الى الابد. Donc هو الحل راه بين يديه، هو بغى يطلقني ويخليني sous emprise. Donc انا pour l'instant la solution que j'ai trouvée، خلي داكشي مبلوكي، خلي داكشي في ال saisie، ما تعطينيش تبرئات ديما بناقص، دعيني حتى لغدا الصباح حتى طيب. دابا الحمد لله grâce aux réseaux sociaux جاوني des avocats اللي qui se sont proposés gratuitement يكملوا معاه الدعاوي في المحاكم. صافي، انا انشق طريقي في ال social media parce que قطعتي ليا رزقي في la vie réelle. تقدر ما تقدروش تلقاو زعما واحد le terrain d'entente، زعما شي حاجه؟ ما بغاش يلقاه. راه خصك تشوف شكون الناس في la vie réelle اللي دخلوا لينا. والله العظيم انا مع l'ex ديالي زعما كنا واصلين شي مواصل خايبين، et pourtant ملي جينا نتفكو تفكينا بالسلم. لا، ما كاينش، هو ما بغاش هذا التفكك بالسلم. زعما ال social media، mais زعما. هو قال لك بغيتي نفك معاك؟ خرجنا سلميا. معاك بالسلم، سي لالا تنازلي لي على ولادك. انا اختي ما كنبيع ما كنشري في ولادي، ما غنتنازلش عليهم، حيت ان شاء الله الا وقفت على رجلي انا وكان عندي مدخول قار ولو عندي des collaborations ولات عندي اسم في ال social media، راه غنجيب ولادي وغنجلسوا معايا وغنقولوا غير خلي داك ال saisie للابد تما كاينه. كاين مالو غيغلبنا، تغلبنا 25 مليار تيستو. فهمتي؟ خلي داكشي مسيزي، خلي داك ال projet كيريب، خلي كلشي تما، ما بقيت باغية والو منك، وفلوسي هما في الاصل اخذهم، انا غنشق طريقي autrement، وان شاء الله نوقف على رجلي ونجيب وليداتي. هذه هي أربعة. بلي. quatre. واو. فهمتي؟ يعني هاد المراة حمقى، علاش والد معاها الاول وعرفتيها حمقى وكاتب عليا ستوريات ديال مهند، عرفتيها حمقى وزدتي الاول وزدتي الثاني، شكون اللي حمق dans ce cas؟ ما تكملش معاها، ما تولدش معاها اصلا، دير معاها famille nombreuse باش تكرفصها بربعه د الولاد. هو جا هو في كازا. حدايا هو دابا تطلق عاد مشى سكن في الفيلا. دابا حنا شكون كنا كنديرو؟ كنا كنبنيو فيلات باش une fois توجد وحده فيهم غنسكنو فيها. في داك le temps ديال ال chantier كرينا، رفع عليا الطلاق، تسمات دار الكرا، تسمات هي بيت الزوجيه. اما كنت طلقني وانا باقا ساكنة في الفيلا ما نخرجوش من الفيلا انا وربعه د الولاد. صدق شكون اللي واخد الفيلا؟ صدق هو واخدها avec 4 enfants. دابا هاد ولادي غادي ليهم الفيلا، كل واحد عنده بيتو، كل واحد عنده salle de bain ديالو، كل واحد عنده dressing ديالو، الكيتشينات ديالو. خرجوا من داك le luxe اللي نتوما عايشين فيه وجيو تبعوني لدار الكرا ب 2500 درهم واحد. دابا انت اكسبتيتي ليه التعدد وما بغاش. والله الا ما بغاش، راه هذاك الشيء راه تبتو عليه في داك ال giveaway امام المغرب كامل. راه الناس عرفتي شنو عمر، عيطوا عليا من مدغاسكار، عيطوا عليا من ميريكان، عيطوا عليا من قطر، من دبي، من le monde entier. نعطيك مثال، نفترضوا انا واحد الانسان زهواني حمق مسطي، انا مقطع الوراق، نفترضوا، فهمتي؟ لا هو ماشي زهواني، pas le genre. وعاد تصنتي. دابا نفترضوا انا واحد الانسان زهواني، testo طالعه اللي بغيتي، عندي مرا، عندي دراري معاها، وطار لي الفرخ، فهمتيني؟ وما عرفتش بغيت نطلق ولا ما عرفتش، داك التخربيق طرا ليا في راسي، وتجي هي مسكينه وتقول لي راه بغيت نقبل لك انك دير التعدد باش تمشي تزعم مع مخك، غير خلي الولاد tranquilles وخلينا عايشين في واحد la famille tranquille، نقول لها مرحبا. تماما. فهمتيني؟ قلت لك انا admettons قلت واحد الانسان خايب علاجني وكنبكي وقلت له اسمح لي ونتعالج ودير لي دعوه الحجر، خذ ممتلكاتي كاملين وخليني غير في بيت الخدامه، حيت عندنا chambre de bonne نسكن فيها. قال لي لا نطلقك، حيت هو علاش عارف بان نقطة الضعف ديالي هو الطلاق، لاني بحكم ان والديا مطلقين، donc انا حياتي كاملة ما كنتش كنبغي نطلق معاك، يوقعوا لنا مشاكل تنبقى نرغبوا عافاك عافاك ما تطلقش. واش نقول لك انا فهمتي، انا خايفة من الطلاق، donc مشى لك داك ال point faible ديالك، او كتخاف من الطلاق غنطلقها. ولكن انا درت راسي بلاصتك ودرت راسي بلاصتو و فهمتي. يعني كيف ما كان هذا سبب الطلاق ما كنطلقوش بهذه الطريقة المروعه. كيف ما كانت هذه المراة تكون خائنه، تكون الله يجعلك تكون حصلتيها مع شي واحد في بيت الناس، الله يستر، هذا هو اكثر ما يمكن. لا لا لا. انا حصلوا في بيت الناس نقتلها هي وياه ونمشي للحبس. exactement، وجيب لها البوليس. ديال الرجولة هذه، c'est pas question ديال exactement، وجيب لها البوليس وهنينا. ما ديرش لها، ما ديرش لها 15. لا ما كاين لا بوليس لا زعتر، كاين النحر والله يعاون، سالينا. ومتفقه معاك، راه داروا وحده قطعات حصلات راجله قطعات ليه المسائل هادو، c'est des choses qui ne se contrôlent pas. ولكن en dehors de ça ما كاينش هادشي، لان تيقول لك الشرع وطلقهن اذا اتينا بفاحشة مبينه. ما كايناش فاحشه مبينه، ما كاينش سبب مقنع للطلاق، ما كاينش حتى شي حاجه. حنا ماشي هنا، je suis pas en train d'inciter au crime، je n'incite pas au crime. تقول لي غنطلقها، هادي c'est une incitation au crime، زعما c'est un signal في تيك توك، on peut pas le faire. ولكن زعما متفقه معاك من واحد الناحية بان هذه كاين النقطة الحمراء اللي كتادي للطلاق. حنا ما عندناش هذا الشيء في le cas ديالنا، le cas ديالي انا. donc ما عندناش هذا الشيء، صافي. بغيتي تطلق طلق بمعروف، عطيها حقوقها، عطيها وليداتها، الله يعاون العاونات. دابا انت tu choisis quoi؟ Tu veux divorcer ou rester؟ On a déjà divorcé، il a déjà divorcé، تحكم طلق وخرج طلق. اه déjà دابا انت صافي فهمت. تحكم طلق وباقي انا وياه في المحاكم. ديالك اللي compliqué عرفتي واحد الدرجة. compliqué بزاف. دابا حنايا تخيل طلقنا وباقيين في المحاكم، باقيين تيعيطوا لك البوليس باش دوز في التقديم انت وياه. اش من حياة هادي؟ اش كيقول لي نساي؟ اش غتنساي؟ ما يمكنلكش تنساي، نسيتي خاصك تدافع على راسك وتوقف على راسك امام المحاكم وامام. في التقديمات وكيل الملك والروينه والبوليس. ما بغاش يسالي هذا المسلسل ديال البوليس وهاد المحاكم. ما قاتلاش روح. ماشي اول وحده ولا اخر وحده غتطلق في المغرب. طلقتي، الله يعاون، صافي، عطيها ولادها، عطيها حقوقها، بسلامه. هو ما خصوش يعطيني ولادي وحقوقي باش ما نخرجش انا رابحه. علاش؟ والولاد فينا هما؟ معاه، قلبهم عليا. الولاد غيبغيو يتبعوني انا دار الكرا ولا غيفضلوا كل واحد بالشيفور ديالو، بخدامته، بال confort ديالو؟ la mission تيقراو في ماسينيون، 3 المليون في الشهر. اش غيجيو يديروا عندي انا هنا؟ مازال ما وقفش على رجليا ماديا، donc c'est une guerre économique. واو واو واو، سيري على حرير. وعاد في القانون في المغرب باش خايب، فيه واحد حاجة خايبة اللي تعرضوا عليها بزاف في المجلس العلمي وداكشي، قال لك ممنوع la garde partagée. الا عندك ربعه تاخذ يا ربعه يا zéro، كاينش تاخذ جوج جوج. بحال دابا انا j'aurais aimé يعطيوني ديك بنتي الصغيرة اللي عندها دابا 4. الله يهديك، اش كتقولي؟ شنو يعطوك بنتك الصغيره؟ واش كاين داك؟ واش الدراري فيهم شي فرزيات؟ يا اما شد ربعه يا اما صافي حي. هو هادشي اللي كاين في القانون، ولكن ربعه واش نقد عليهم انا دابا؟ بنتي الصغيرة وا تنتي كتقول عليهم ماديا بعدا؟ بنيتها الصغيرة تقد عليها، واش تقد عليهم ماديا بربعه؟ ما تقدرش عليهم. راه دابا ولا ال niveau ديال طالع. قسمو نقسمو، واش هذاك؟ واش الدراري كارطه؟ راه كتقولي شي حوايج، راه تنتي. لا لا لا، خاصها تكون la garde partagée، انا je suis pour تكون la garde partagée. واش la garde partagée؟ واش الدراري ما اش من الذنب ديالهم الدراري في هاد الدنيا اصلا؟ هو تزاد داكشي مع انا اصلا puisque الدراري ماشي ذنبهم، داكشي علاش انا je les ai pas obligés يجيو معايا. راه الحماق هذا. لا لا، شوف، انا ولادي je les mets hors jeu، راه ما لعبتش بهم. انا ولادي قالوا لي بغينا فضلنا نبقاو مع بابا، ما بكيت عليهم. جوج وانت خذ جوج. ما انا ولادي ما بكيت عليهم، ما جرجرتهم، ما قلت لهم لا اجيو عندي انا هي منكم. قالوا لي بغينا بابا، قلت لهم الله يسخر، هما اللي كياخذوا القرار. انا باش تعرف ولادي ما ضغطتش عليهم باش يجيو لعندي بتاتا. قلت لك كان خاصها تكون عندنا هاد l'option في القانون ديال la garde partagée، dans le sens شنو هي la garde partagée، باش عاوتاني ما تاولوش الهضرة ديالي، غدا يصبحوا des vidéos virales. La garde partagée هي مثلا يجيو يتغداو عندي، يتعشاو عند باهم، يمشيو فين ما بغاو، ما يحسوش بالطلاق. واش نتوما اوتيل؟ واش تجي تتعشاو عندك؟ كاينه هادي في البلدان المتقدمة عمر. ما يمكنش. لا بالعكس يمكن، علاش ما يمكنش؟ علاش ما يمكنش؟ علاش يشوفوا، اسمع واسمعني، علاش يشوفوا امهم مرة في السيمانه؟ مهم تولي ضيفه تمشي تشد train باش تشوف ولادها مرة في السيمانه؟ Je suis pas d'accord. ولا يشوفوا باهم مرة في السيمانه؟ Je suis pas d'accord. Et les enfants, ils ont quel âge؟ الكبير عنده 13 ans، 10 ans، 8 ans، 4 ans. Ils doivent être avec leur maman. ايوا صافي، داكشي اللي تنقول حتى انا، ولكن avec leur maman خاصك تعطي الفلوس la maman باش تكون يبقاو عايشين في نفس المستوى. باش نخرج انا الولاد من la mission. لا شوف، انا نجيك من الاخر، انا pour moi زعما فهمتي، الا كانت هاد الفكرة بنادم يسمعها، un enfant دري ولا بنت قل من 18 خصو يبقى مع مو، فوق 18 يقدر يمشي مع le père. لا، انا شنو قلت ليه؟ انا شنو قلت له؟ قلت له اسيدي من 18 مع انت الام. متعلق بولادك ودرت ليه نداء في شوف تيفي، نديرو une garde partagée، هادي بحال نوليو بحال كندا. كندا اش يديروا؟ ولاد garde partagée، الله يرحم باك. لا، le cas ديالي انا خدامه مسلكه. واش وبلاتي وبلاتي، ومسلكه لك انتي؟ واش مسلكه للدراري؟ Bien sûr كمسلكه للدراري، عندهم شيفور. دخلتي لهم راسهم. Bien sûr، غيبقاو يشوفوا امهم tous les jours، يجيو يتغداو عند امهم tous les jours، تلقاهم موجده لهم ماكله والطياب ديال ماماهم ما ينساوهاش. ولا بغاو ديك الساعات يمشيو لبيوتهم في الليل، وكل واحد عنده بيتو، le confort ديالو يمشيو ليه. علاش انا ولادي غنجيبهم هنا وغنعسهم في des lits superposés و des chambres ديال 8 mètres carrés ومزيرين ونقول لهم لا حكا حيت باكم طلقني ونبكي عليهم ما عنديش فلوس؟ لا. يبقاو مع امهم. يبقاو مع امهم فين؟ امهم راه غير في دار الكرا. واخا في دار الكرا، ومن بعد؟ هما ما بغاوش، هما بغاو كل واحد بيتو في الفيلا ديالهم. هما قالوها؟ Bien sûr قالوها. وراه هما ils ont 13 ans، راه ils ont pas Ils ont 13 ans، قالوها ليا، حنا on veut vivre avec papa. لا، je pense pas، لا لا، انا ما نظنش. ما يمكنش الدري عنده 13 عام يكون عاقل لدرجة انه ي prendre une décision ديالو هو. وماشي ديالو هو، باينة ماشي ديالو هو، باين تقراو، باين القراية ديال شكون، ولكن كيقولوها. تقراو، راه السيد راه راجل، واش هو يجلس يقري في الدراري؟ Ça existe l'aliénation parentale. Ça existe. فهمتي؟ انا ما عرفتش. ولدي انا شي، ولدي انا عمر شنو قال لي؟ قال لي هذا ولدي عنده دابا 8 سنين دار، قال لي toi t'as pas d'argent، بغيناش نعيشوا معاك، toi t'as pas d'argent. لا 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 لا، بس يقولوا شي زعما هضره ثاقبه. قلت ليه pourquoi؟ قال لي فاش نهار اللي كنمشيو حنايا لل ski ولا كذا، c'est papa qui paye، c'est pas toi. donc شكون اللي كيعاود له هاد الخرافات؟ يعني شكون اللي كيجلس معاه باش كيعطي هاد المحاضره، باش الولد كيجي يتواجه معاك بهذا الاسلوب؟ يعني كاين شي واحد تيقري derrière. لا لا، هادشي c'est grave. لا لا، كان هادشي c'est très grave. باش انا ولدي يجي عندي يقول لي الله يعطيك العذاب تنزلي على الحضانه، je trouve que c'est normal، انت طامعه فلوس الحضانه. هادشي عمرك قلتيه في live؟ bien sûr، هادشي كاتباه، هادشي انا كاتباه في فيسبوك مدون، يعني c'est pas معلومة حصرية اللي لا، واش عطيتها. عمرك قلتيه ولا انا اللي قلته؟ Oui، عاودتني كيسولوني كنعاود لهم بكل اريحيه، وعاودتها وقلتها في قاعات الجلسات وفي القاضي وفي المحكمه، وريتهم حتى المقال اللي كتبت للمحكمه. زعما هادشي c'est du vécu، c'est pas un film، c'est pas une scène que je suis en train d'inventer مع عقلي ولا شي حاجه. donc كاينه واحد المعضلة انا مع ولادي. donc pour régler هاد المشكل، الاقتراح ال pragmatique اللي اقترحته اما هو la solution ديال la garde libre. Tu peux appeler ça ماشي garde partagée, mais on peut l'appeler garde libre. C'est-à-dire que les enfants sont libres de choisir chez qui passer la nuit, ولا chez qui déjeuner, ولا chez qui dîner, ولا chez qui. عندهم الشيفور ديالهم، puisque بحكم حنايا ساكنين قرابين في بوسكوره شي 11، يقول الشيفور ديالو خرج من الدار، يقولوا j'ai besoin d'aller chez maman، يجيبني، يقولوا je veux aller chez papa، يديه chez papa، من حيث هو متعلق بولادو بواحد الطريقة كبيره، وحتى انا متعلقه بهم. donc pour ne pas léser les deux parties، بغيت الولاد ما يحسوش بداك العيب ديال الطلاق. علاش نكونوا خوت؟ يعني انت عندك شي مشكل مع ديك السيدة طلقتي معاها، mais عندك معاها اربعة د الولاد، خاصك تبقى معاها en bons termes في la relation ديال la gestion en ce qui concerne la gestion des enfants post-divorce. غادي نتفق معاك مليار في المية، انا فهمتي داكشي اللي عشتو. اما باش انايا انك تقطع عليا الهضرة لانه هو قاطع معايا الاتصال هذه اكثر من عام، silence punitif ديال qui dure depuis plus d'un an، aucun contact. باش يبغي يصيفط لي شي message كيصيفط لي un mail ومن بعد يبلوكيني، ما كتلقاش كيفاش تجاوبو. لا بالبراش. فهمتي؟ c'est une manipulation، c'est une forme de manipulation، ماشي لعب. so du coup ما خصناش نطيحوا في هذا ال piège ديال ان الدراري، بالنسبة لي انا خاصنا نفكروا المصلحة الفضلى ديال المحضون، يعرفوا راسهم هما ils sont maîtres de leur propre destin. بغيت نبات مع ماما، بغيت نبات مع بابا، ما يحسوش بالطلاق. هذا هو la théorie ديال سكينة بن جلون. La théorie ديال سكينة بن جلون. La théorie ديالي هو الدراري ما يحسوش بعبء الطلاق، ماشي ذنبهم ان باهم طلق مع امهم، ماشي ذنب الولاد. نزعزعوا لهم الاستقرار ديالهم، نزعزعوا لهم العقيدة ديالهم، نزعزعوا لهم الروتين اليومي ديالهم. يبقاو يديروا الروتين اليومي ديالهم كيف ما كيديروا، نفس المدارس، نفس les activités، نفس كذا. واحد كاتب لك ton seul souci c'est l'argent. bien sûr mon seul souci c'est l'argent. sans argent tu peux pas payer 3 مليون في الشهر للدراري، sans argent tu peux pas نفس المستوى المعيشي. دابا انا دابا كون كنطلق ليا الشركات ديالي، حتى انا عندي فيلا ديالي كنبنيها، كون هزيت الفيلا ديالي وسكنت فيها مع ولادي ودرت لهم حتى انا الشيفور ونقول ليه زيد في راسك ديك فلوس الحضانه، mais هو عرف بان عرف شنو كيدير، حاربني ماديا باش ما يبقاوش عندي الفلوس، باش انا ما نقدرش نهز ولادي من مجاميعو، باش الولاد يفضلوا un confort matériel ويبقاو يقولوا لنا لا خصنا الفلوس ديال بانا. يعني الفلوس راه مهمين، هذا اللي تيقولوا كتكتبي الفلوس، انا الفلوس هما كلشي في حياتي، الفلوس هما اللي كيعالجوني، هما اللي كيدوني للطبيب، هما اللي كيخلصوا لي الكرا، هما اللي كيخلصوا لي الماء والضو، هما اللي كيخلصوا لي المراة اللي عايشه معايا، هما اللي كيعالجوني، واللي كيقول لك سيري تعالجي خويا كنتعالج بالفلوس، عطيني فلوس نشمهم نفيق ليك من القلبه. donc كنسمع. C'est bon. Donc, est-ce qu'on a terminé هاد الجولة ou pas؟ أنا معاك. Tour d'honneur à 1 minute 26. Modérateur, sur quel truc je dois appuyer؟ الا كان ال modérateur يكتب لي هنايا شنو خصني ندير. خلاص كمل. Donc عندنا 56 secondes نكملوا هاد le match باش نعرفوا شنو غادي نديرو. Donc فهمتي دابا انا وجهه النظر ديالي، وجهه النظر ديالي عندها بزاف ال paramétrage في الواقع، حيث ان هاد la gestion ديال الدراري post-divorce معضلة اجتماعية كبيرة impossible à gérer من طرف واحد. يعني هاد السيدة انت ما مقتنعش بها، بغيتي تطلقها، علاش دير معاها famille nombreuse؟ علاش تولد معاها اربعه؟ حمقى بالك فيها ال défaut، بانت لك السلعة مغشوشه et صافي. نهار الاول وكتبتي عليها في الحلقة الاولى د مهند وسهيله، داك النهار الاول طلقها، ما تقلهاش بربعه د الاولاد. كيفاش السلعة مغشوشه؟ كاتب عليا قصة خيالية من اساطير، قال لهم انا طلقت هاد السيدة حيت لقيت السلعة مغشوشه، زعما ما عرف شنو بغى يقصد بالسلعه مغشوشه et صافي خاسر. كيفاش السلعة مغشوشه؟ شنو هي السلعة مغشوشه عاوتاني؟ ما عرفت، زعما انا ماشي داكشي اللي كان كيتخايل. سلعه مغشوشه، اول مرة غنسمع هاد النويطه هادي. كاتب عليا سلعه مغشوشه، قلت لهم ديوني الحمام مع موت حكيمة تقلب واش السلعة مغشوشه ولا لا. لا مصطلحات كيبقاو يخرجوا. مصطلحات كاتبهم هو، هادشي مكتوب. Donc هادشي مكتوب وهادشي واقع وكناخذوا منه عبر واحكام. وانا ما كنجيش للسوشيال ميديا باش نقول عباد الله نصحوني ولا لقاو لي الحل. الحل كنلقاه راسي، وراني في une phase ديال المفاوضات و les pourparlers، وهادشي يعني pour trouver un arrangement مع الطليق ça prendra du temps، mais entre-temps وبعدين كيكتبوا لك tu l'as trompée. ويجيبوا لنا الحجه، حيت quand tu trompes quelqu'un كيخصك ما غيعطوكش الحضانة في المغرب. Si tu trompes quelqu'un وعندك عليه الحجة والدليل، راك ما يمكنليش ربح دعوى اسقاط الحضانه، بحكم ربحت دعوى فراسك اسقاط. هاد l'histoire ديالك، هاد l'histoire فراسك، انا سكينه، انا اختي je te crois de A à Z، فهمتيني؟ انا تايق في القصة ديالك، ولكن راه من مورا هاد الشيء راه غادي يخرجوا بزاف ديال les théories. راه دابا بزاف ديال les théories، داكشي اللي بغينا. هاد les théories هما ديال المجتمع، كنحرروا بهم العقليات ديال المجتمع، كننظفوا شوية العقليات، كنعلموا الناس انهم يكون عندهم esprit critique، ماشي اي حاجة جاو يثيقوا يقراو يثيقوا بها، يدخلوا يقراو عنده، يدخلوا يقراو عندي في فيسبوك، يتصنتوا ليا الهضرة اللي كنقول، يشوفوا الهضرة ديالو، ي confrontent les idées وهما يكونوا واحد القناعه. انا ما كنطلب حتى شي واحد انه ولا يتضامن معايا ولا يساندني. انا عندي وجهه النظر ديالي، parce que dans la vie réelle y a pas une seule vérité، plusieurs vérités. Donc la vérité ديالي انا je la défends jusqu'au bout، وما محتاجه حتى شي واحد، انه حتى شي واحد انا في السوشيال ميديا ما عنده السلطة التقديريه انه يحل لي هاد المشاكل ويحبس عليا هاد الدعوه. كتبت رسالة لوزير العدل et c'est pas suffisant، لان في القضاء ما يمكن حتى شي واحد يضغط عليه باش انه يحبس عليا الدعاوي. Donc هاد l'affaire ديالي انا راه ما عندهاش problem solving غير هكا في السوشيال ميديا. هاد l'affaire ديالي elle est hyper compliquée، فيها beaucoup de paramètres، beaucoup de choses. يعني الناس اللي تقتنعوا بوجهات النظر اللي غادي ت sauver المجتمع ككل، هي جوج كلمات كنلخص النضال ديالي: الاولاد خصهم يبقاو عايشين في نفس المستوى المعيشي بعد الطلاق. سالات الهضره. حنا ما جيناش هنا باش نقولوا سكينة بن جلون ظالمه او مظلومه. ظالمه اسيدي كاع، يلا نفرض ظالمه، نفرض trompات ولا نفرض اي حاجه. وشوف انا حاولي، شوف الا ما لقيتيش زعما الحل la situation ديالك كيف ما بغيتي انت، حاولي تلقاي واحد الحل adéquat قريب ليه. لقيتو دابا الحل، لقيتو، c'est bon. الحل c'est une question de temps. مثال ما لقيتيش 100%، حاولي تقتنعي ب 90 ب 80%. لا لا، الحل عندي ولقيتو وكل شيء بخير وعلى خير، وغير هو c'est une question de temps باش دير هذا الحل. انت حيت parfois ما كنلقاوش ديما الحلول كيف ما بغيناهم حنا. حل ساروت غتحل به المشاكل ديالك. المشاكل ديالي انا كيتحلوا sur le temps، sur la durée، في le timing. سياسي. بغيت نقول لك لا طلع بهذا السخونيه. بغيت نقول لك باش نخلي في الطون دابا شويه، غادي نبدا صافي. اللي بغيت نقول لك هو هو انك ملي الى عاودتي فهمتي حاولتوا تلقاو ce qu'on appelle un terrain d'entente، حاول الا ما اقتنعش هو بالفكرة ديالك 100%، فهمتي، حاولي بحال كتفاوضي معاه. داكشي كنديرو، داكشي في la vie réelle، ne t'inquiète pas، راني فران وقاد الحومه وعارفه راسي اش تندير و chaque pas il est مدروس، calculé. Donc الا ما لقاش معايا الحل راه هو اللي il va être dans le problème، la vérité à vie. Donc زعما من هاد الناحية ما كنتظرش انا ماشي واحد يجي ينصحني يقول لي اشنو ديري شنو ديري. عارفه راسي اش تندير. Je suis entourée par des professionnels يعرفوا راسهم شنو تيديروا، ناس ضليعين في القانون، في القضاء، في كذا. Donc ne t'inquiète pas. هاد المشكل ديالي انا راه ما كانش ما نخرج في السوشيال ميديا باش نقول لكم عاونوني ضحيه. تنجي تنقول لكم هل القانون شي. اري بنادم كيهضر في جي وشي كيهضر في جي. ما يمكنلكش، شوف، ما يمكنلكش ترضي كاع الاطراف. واحد قال لي طلقتي صافي سالينا، ها واحد كاتب لي commentaire à côté de la plaque. اش غادي دابا؟ سحاب له بينا سالا الفيلم من يطلقنا، راه الفيلم عاد بدا. ويا عاد بدا عندك. Saison 6 هادي، راه déjà دوزنا ال saison 1، 2، 3. خصك تشوف الفيلم اللي كنا عايشين في الطلاق، كنت كن partager ه tous les jours par écrit. الناس اللي كيعرفوا يقراو يدخلوا يقراو ليه. جوجنا الحب، كنا كنقراو بجوج في l'ENA في الرباط. انا كنت première année، هو quatrième année. Amour fou pendant 18 عام. انا ما بان لي amour fou، انا مني سالا بهادشي. هذا هو الحب عند المغاربه، يخ منو عيني فيه، ما نطلقش منك، واخا نطلقك غتبقى نبقى متابعك ونكتب عليك. دابا دخلتك بالله عمر، طلقتي راجع، واش كل نهار كتخرج تكتب عليها قصة في انترنت؟ كتكتب عليها نيت. انا ما عاودتش هضرت معاها ملي طلقنا. تخيل انا طليقي تيكتب عليا كل نهار قصة وكيت partager ها. زعما فراسك ما والله الا بصح ما عاودتش هضرت معاها الى يومنا هذا، ما هضرناش زعما، فهمتي، لا texto لا appel. كيفاش كتفسر انه كيبقى يكتب عليا في الفيسبوك ديالو كل نهار وسماني سهيلة ومهند وكيكتب قصه؟ زعما راه كيكتب غير قصه. ما هو داخل في شي groupe ديال ال red pill ولا شي حاجه. داخل في داك ال groupe red pill. ايوا c'est normal غادي يهضر عليك. انا ما داخلش في داك الشيء، انا ما داخل لا مع هنا لا مع هنا، انا خارج للسوق ديالي انا. واحد كاتب لك هنا: امتى غتمشي لامازون عمر؟ l'Amérique latine شي نهار. انا بالعكس، انا والله العظيم الا شي ملي خرجت من المغرب ولا عندي objectif de tour du monde. انا j'estime انا عندي 27 ans، فهمتي، انا اللي عاود تزوجت وولدت ولادي وحفايدي، بغيت نعاود ليهم شي حاجه، فهمتي، نلقى ما نعاود. راه باكم ولا جدكم في 27 عام راه مشى l'Asie، مشى لل Japon، مشى لهنا، مشى لهنا، ما خلا فين مشى، فهمتي، تلقى ما السفر. واحد، اسمع اسمع، واحد نقراو لكم شوية les commentaires نضحكوا. سكينه. ما قريناش كاع les commentaires، نقراو les commentaires شويه، راه ما قريتش انا كاع. les نقراو شوية les commentaires. اسمع اسمع، قال لي: سكينة انت مهووسه بزوجك، من حقك، عندك معاه اولاد، لكن اختاريتي المسار الغلط. شنو نجاوبوه؟ كيفاش؟ قال لي: انت مهووسه بزوجك، من حقك حيت والده معاه الاولاد، ولكن اختاريتي المسار الغلط، تخرجتي كتديري تيك توك. C'est possible. راه شوف، راه خصك تعرف واحد القضيه، راه قلتي انت تزوجتو عن حب، راه الحب ماشي هو كلشي. والله القسم الى الحب ماشي هو كلشي، كاين بزاف ديال les paramètres كيدخلوا. راه ونزيدك حتى الحب راه فيه بزاف ديال الانواع، راه كاين داك الحب maladif. Maladif. التملك وديال هادي ديالي وهذا ديالي، اما حب ما تلعب هذاك راه حب toxique، راه صداع الراس وصافي. هذاك الحب toxique هو اللي عندنا شائع في المغرب. أه؟ قال لك المغربية هذاك هو الحب هذاك. اشوف فهمتي. الحب عندنا في المغرب هو يخ منه عيني فيه. انا زعما مع الوقت قالت لي الراجل هو اللي خلاك تاخذي هذا المسار. فعلا كون كان خلى ليا فلوسي وكان خلى ليا عطاني حقوقي ما غاديش ما عمركم ما كنتو غتشوفوني كاع في تيك توك. راه هادشي علاش انا نقول واحد القضيه، راه هادشي علاش انا بالنسبة ليا زعما الراجل الا كان مزوج ضروري يشجع مرته على انها يكون عندها شي مدخول باش ما تعولش عليه. انا شي كنت كنقولوا للاخرى زعما فهمتي، واخا ما كناش كنتفاهموا sur بزاف ديال les points، كنت كنقول لها راه شي نهار، حيت انا واحد الانسان قاري ال maths مزيان وقاري ال proba. واحد قال لي، واحد، اسمع اسمع، واحد قال لي il est plus malin que toi، شنو نجاوبه؟ واش نكمل لك واحد الفكرة بلاتي. انا واحد الانسان قاري ال probabilité وكنقدر نحط الاحتمالات ديال اي حاجه، يعني فهمتي، admettons كنت كنقول لها احتمال ان انا وياك ما نبقاوش ensemble، تخيلي معايا انك كنتي نتيا ما عندكش مدخول ديال هنا ديال هنا، ما جا مع والو، ما يمكنش، فهمتي، غادي نوحلو، غنولي انا عندي واحد ال pouvoir ندير بك ما بغيت وما بلانش ليك نتيا. donc de préférence انت خص يكون عندك رزقك، باش الا ما بقيناش ensemble انا عندي رزقي، انت عندك رزقك، ما يتسالى خو شي تخربيق. et effectivement ملي ما بقيناش ensemble. واحد قال لي il est plus intelligent que toi، شنو نجاوبه؟ شكون هو؟ طليقي. ما نعرف، شوف راه اللي ما كاينش هاد القضية ديال plus intelligent، خاص نشوفوا كيفاش غتسالي القصه. انا الجواب اللي كنعطيهم، فاش تشوفوا كيفاش سالات القصة عاد تعرفوا شكون le plus intelligent على الاخر. Tant que j'ai pas encore dit mon dernier mot، ما يبقاوش يقولوا لك il est plus intelligent، il est pas. انا بالعكس، انا je trouve quelqu'un d'intelligent ما غيفضلش انه الطلاق. واش عندك مرا كتدخل، سيده اعمال عندها un chiffre d'affaires كتدخل لك مثلا 200 مليون في العام ولا 300 مليون في العام، غتجي تطلقها وتهديها لغيرك؟ انا نعطيك واحد النصيحه. دير معاها زواج مصلحة وتخليها حداك وديرها مرات. انا نعطيك واحد النصيحة ونتمنى ان هذه الفكرة تسجليها مزيان. دابا نتوما منوضين المطايفه، منوضين الكيرده، ياك؟ محاكم والروينه وكديره. دابا تصنت هذيك المراه، انت دابا داخله لتيك توك ودايره الحيحه في تيك توك ومطلعه 7000 مليار واحد وطالعه virale، وهو كيكتب عليك مقالات والروينه وما عرفت شنو طاري وهادشي، ياك؟ هاد l'histoire غادي تسالي un jour ou l'autre، غتسالي. انا النصيحة اللي غنعطيك، ما يضركش وما تضريش. علاش؟ حيتاش بيناتكم الدراري. وراه ما دريتوش، انا راه j'ai eu trois occasions باش نهودو. لا راه لا، شوف، انا كنقولها وكنعاودها، ما تضروش بعضياتكم. هو دارني دابا. فكيتوها بالتفرقيع، ما عرفتش فين تفرقعتوها. هو دارني دابا، اخرتها ديال ما بغاش يحيد عليا ال saisie، راه دارني، ما بغاش يعطيني تبرئات الذمة والدعاء في الدعوه. actuel دابا انا كنقول لك actuellement، دابا انا كنقول لك مني تساليو، مني هادشي سالي، خاص انت تكوني نشوفوك مرتاحة ونشوفوه مرتاح، point. exactement، كلشي. شوف هادشي الضرر ما يبغي باش يسالي، راه بيدي هو من غدا يعطيني حقوقي، من غدا يعطيني حقوقي، غنحبسوا هادشي هذا. انا اصلا راه ما تنخرجش ندوي عليه، راه فاش كيبقاو يسولوني الناس حب الاستطلاع، انا خرجت كندوي على القانون شنو تيقول، على النضال السياسي ديالي، الا بغيت نناضل على دوك الوليدات يبقاو في نفس المستوى المعيشي. ما كنجيش نخرج نناقش اسباب الطلاق، راه غير الناس كيبقاو يسولوني علاش طلقتو، علاش كذا، علاش كذا. داك راه حب الاستطلاع والتبركيك اللي كاين في عباد الله. اما normalement هو كون ما كانش كيخرج كيكتب داك مهند وسهيله، راه في راسك هو اللي كيدير ليا الشهرة en direct. مهند وسهيله افلام. وشكون دابا هو اللي خلق؟ هو راه خدام عندي عطاش دابا وما فراسوش، هو اللي كيزيد ليا في الترند. اما كون راه هضرت على الطلاق ديالي فاش دزت في لاله مولاتي وفي شوف تيفي وسالينا ودزتو الموضوع اخر. ملي هو بدا كي alimenter هاد ال mythe وبدا كي alimenter هاد الاساطير وكذا، الناس شدهم حب الاستطلاع، غنشوفوا هاد الطليق ديالها la version ديالو اش تيقول. تيجي commentaire خطير يلاه تكتب دابا، ما عرفت شكون اللي كتبو. شنو قال؟ واحد ال commentaire واعر: سترو les enfants. مستورين les enfants راه بخير عايشين داكشي. بيبانو انا عارف هذا commentaire. لا، mes enfants لا، شحال mes enfants، انا ما ولاد شي حد شي مؤثرة اللي غادي يتنمر عليهم شي واحد يدوزوها له. راه كيقراو في la mission، راه والله تيديروا ليه. التنمر لا، ماشي قضية التنمر، mais شوف، فهمتي، دابا انا والله اقسم بالله الا ملي كنسمع القضية فيها الدراري انا قلبي كيتبورش. اما راجل ومراة ضاربوا، نتوما تناطحوا بالسيوف باش كيتسوق لكم. انا المهم عندي انا هما الدراري، انا الدراري هما كلشي، انا الدراري عندي شي حاجة sacrée، اقسم بالله. الدراري هما كلشي، والدراري هما اللي ضحيه، اللي دابا مفروقين على امهم لمدة اكثر من عام، تنساوها علاش؟ انا الدراري عندي شي حاجة sacrée، انا حيت الدراري ما انا كنفضل ولادي يحلوا تيك توك دابا وطلع ليهم هم غيتفكروني. سالات الهضره. باش ما ينساونيش، نفضل يشعلوا التلفازه يلقاوهم دايزه في التلفازه. هذيك c'est ma méthode à moi باش نشوف ولادي indirectement، ولا ولادي يتفكروني، يشوفوني indirectement، باش ما ينساونيش. واحد الوليدات كتحيدهم من امهم كيف ما كانت ديك الام، وعام ما كيعيشوش معاها، c'est très grave. وحده قالت لك tu es une maman narcissique. سيري قراي الدرس ديال ال narcissisme كبيده، عاد اجي لعندي. سيري قراي الدرس، ما تعلميش غير من افواه ديال مايا وما جاورهما. قراي الدرس c'est quoi une maman narcissique، عاد اجي لعندي. انا ولادي je les mets hors jeu، ما بغيتش نلعب بهم كاع، ما بغيتش نبكي عليهم، ما بغيتش نقول لهم اجيو لعندي، ما بغيتش نلعب عليهم دور الضحيه، ما بغيت ندير عليهم والو. انا لا نزيد معاك ماشي دعموها الدراري، راه محتاج. يلا لعبوا. انا ولادي خط احمر، ما بغيتش ندخلهم في هاد الاعتبارات، ما بغيتش نمشي عندهم نبقى نعاود لهم نقول لهم لا راه باكم اللي دار. الا قال لهم شي حاجه عليا انا كنقول لهم OK. ولدي جا قال لي maman خصك تعالجي، tu es malade، قلت له واخا وليدي سمح لي، انا غنمشي نتعالج وموافقه، غير قول بابا كيخلص عليا الطبيب وانا والله تنمشي. فهمتي؟ يعني انا ولادي ما كنلعبهمش كاع في هاد الماتش، ما كندخلهمش، ما كنمشيش لعندهم نبكي عليهم، ما بغيتهمش يجيو لعندي فاش نكون انا ضعيفه وما عنديش الفلوس وما عنديش باش نكون بهم. خصهم يشوفوا ديما ديك الصوره ديال maman positive، positive vibe، ماماهم اللي غادي توفر لهم كاع داكشي اللي يحلوا عليهم فمهم، ماماهم اللي واقفه على رجليها ماديا ومعنويا. Donc tant que انا ما واقفاش على رجليا دابا لا ماديا لا معنويا، ما نقدرش نجيب انا الولاد عندي نكرفسهم. انا je suis عاوتاني une maman اللي شويه كتفكر بالعقل ماشي بالعاطفه. دابا tu estimes que tu gagnes bien ta vie avec TikTok؟ Je gagne pas، انا عاد دخلت لتيك توك même pas هادي une semaine، ولكن شنو ما دخلت راه باش نخلص به الماكلتي وشرابي ونشري به اللحم وخيزو والخضره ونخلص خدامتي ونخلص المازوت ديالي ونبدل رواية طوموبيلتي، ندير لها ال vidange، نمشي للحمام، la vie quotidienne. منين غنجيب انا هذا المدخول، هذا الدخل؟ تخلصي خدامتك؟ مم. خدامتك؟ خدامتي كانت معايا، هي la nounou ديال ولادي اللي كانت كتربي ليا الولاد قبل ما نطلقوا، وبقات عايشه معايا فاش هجرني الراجل وما بغاش تمشي تخلى عليا، اللي قالت لي مدام نبقى معاك مدام، لانك عاشت معايا ديك la période اللي صعيبه، وانا مخليها معايا باش ما نحش بالغربه والوحدانيه ونحماق غير بوحدي. على الاقل كتجاوب معايا وكتهضر معايا une personne في الدار. تخيل انا كنت مولفه عايشه في une famille nombreuse، الدار ديما صداع وربعه د الولاد والراجل و la bonne والخدم وداكشي، حتى je me retrouve du jour au lendemain sans personne، toute seule. Donc باش ما نعيش ديك la vie solitaire، سيده جالسه معايا et le salaire ديالها حلال طيبا عليها، يعني ماشي كدير شي ménage ولا غدير شي تماره معايا. المهم c'est une compagnon، كنخلصها باش كتبقى مونساني. يعني هو ما كيشوفش هذا الجانب هذا اللي انا معذبه بوحديتي كذا كذا. Donc je préfère نخلص واحد الانسانه راه من كوت ديفوار، تحيه للناس ديال كوت ديفوار، اللي عاشت معايا هاد les épisodes كاملين ديال الدراري، وعشت معايا des épisodes de manipulation كبار وكل شيء، وقال لها كي الفلوس وخرجي من عند مدام ما تبقيش معاها. يعني كل شيء هو دار هاد الفيلم كامل باش je me retrouve seule ونتدمر. انا non، au contraire، ما تدمرتش. بلاتي بلاتي، سوك واحد السؤال. دابا الانسان ملي كيطيح في une situation de crise، شنو هي اول حاجه كيفكر فيها؟ شنو هما les besoins primaires؟ الماكله والشراب. آه، الماكله والشراب و un toit. Exact. وانت كتهضري على ال vidange والرواية الطوموبيل والخدامه، هادشي c'est un luxe. C'est pas un luxe. اي. حيت دابا انا الكرا قانونيا هو اللي خصو يخلصو، ما انا باقا في العده. الخدامه ديالي راه جالسه معايا فابور، يعني عام ما خلصتهاش، خاصني دابا ندخل مدخول باش نخلصها في داك العام ديالها ونخلص لها billet d'avion ديالها وتمشي لكوت ديفوار. الخدامه ديالي جالسه معايا متضامنه معايا، بقيت فيها لان ولادي عندي عزاز، وكان ديما عندنا الامل انه واحد النهار يرد لي ولادي وغتبقى معايا خدامتي وغيخلص الخدامه، لانه هو المشغل ديالها ماشي هو انا المشغله ديالها. يعني في حاله الطلاق خصو يخلي مراته تبقى الماده 51 مدونه الاسره، ولا في حاله الانفصال خصو يخليها عايشه في نفس المستوى المعيشي. يعني كان عندك خدامه وشيفور يخلص لك الخدامه والشيفور. انا حرمني من استعمال الشيفور وحرم donc هذيك الخادمه اللي كانت معايا. Oui, donc ال chauffeur اللي كان عندي كيدي يجي الدراري مدرسه، كان عندي شيفور. هو بغيتي يبقى؟ خصو يبقى. القانون، المدونه هادشي كتقول لك. تفرقتي مع المراه، انا كنهضر لك ماشي مور الطلاق، avant طلاق. تفرق معايا هو le 15 اوت 2024، من le 15 اوت 2024 le 15 اوت 2025 عام. مده داك العام حنا كنتسماو مزوجين قانونيا. هذيك المدة ديال اللي انا كنتسمى مزوجه قانونيا، المادة 51 مدونة الاسرة ماذا تقول؟ كتقول لك الرجل ملزم انه يخلي المراة في نفس المستوى المعيشي. ça veut dire المراة يخليها بالامتيازات اللي كانوا عندها. شنو الامتيازات اللي كانوا عندي في العلاقة الزوجيه؟ كانت عندي خدامه وشيفور، يخلص ديال الخدامة وشيفور. علاش انت هجرتي البيت الزوجية وخرجتي من بيت الزوجية وما بقيتيش كتخلص النفقة ديال مراتك والنفقة ديال الخدامة والشيفور؟ فهذا تكرفيس على الحق ديالي. donc ها هما الحقوق ديالي اللي كنمشي نطالب بهم انا في المحكمه. علاش اتخليني انا نوض نبيع ذهبي ونوض ناكل من داك الادخارات اللي كانوا عندي؟ Tu n'as pas le droit. Parce que tu es en crise. Non, la crise شكون اللي دارها؟ هو، c'est lui. بحال قلتي هو كان سايق طوموبيل، هبط وخلاك انت غادية فيها بوحديتك. Y a pas le droit. هو رب الاسره، هو المسؤول على الاسره. ديك الساعات جلس معايا وقول لي بغيت نطلقك، ما نخليكش نجرجرك عام ونعطيك كل ساعة الامل انا غنردك، انا غنردك. عندك سؤال اخر. دابا تخيل هاد السيد طرالو شي حاجه، ياك، ولا يهرب ولا يمشي لبرا ولا المهم شي حاجة يديرها اللي انت vraiment ما يبقى عندك حتى شي مفر، شنو غدير؟ بحال شي حاجه، بحال شي حاجه، الا مشى، الا مات هاد السيد مات. ما نعرف، انا كنعطيك انا raisonnement. الا مات قانونيا، الزوجة هي اللي كتجري الثروة ونجري les sociétés ديالو ونهز ولادي وبخير. انتم مطلقين. مطلقين، كنكون انا هي الام الحاضنه، محقين نجري. تيديروا ولادي 18 عام قانونيا، حيت حنا دابا هنا علاش نايض المشكل عاوتاني؟ عندنا un jeu de pouvoir، الفلوس. علاش عائلته قالوا طلق طلق؟ باش هما يجيريو. الا كنت انا ما عنديش الحضانة القانونية د ولادي، هما غيجيريو المراير. حنا عاوتاني عندنا un jeu د الملاير عمر، n'oublie pas. Donc انا الا عندي الحضانة القانونية د ولادي، انا اللي كنجري دوك الملاير. تيديروا ولادي 18 عام. واخا، تخيل هو دابا يدير faillite، ما يبقى عنده حتى درهم، هو يولي فقير، غديري انت؟ عندي الشركات ديالي انا، راه عندي الملاير ديالي، غنهز ولادي بسناني. هما مسيتيهم ليا. لا، تخيل دابا داكشي كلشي يمشي. لا، ما يمكنش نمشي انا وياه، واحد فينا راه غيبقى عنده شي حاجه. دابا انا خصو غير يطلقني للفراجه. بلاتي بلاتي بلاتي، دابا هو مسيزي ليك داكشي، هو عنده شركة ديالو، وتخيل هو يبقى عنده والو وهداك الشيء اللي تسيزات هو يمشي. لا، ما عندوش الحق. انا داكشي اللي مسيزيه ليا غير حجز تعسفي، تحفظي تعسفي، يعني كان وعدني انه يعطيني واحد الورقة ديال تبرئه الذمة باش نوض نخدم في الشركات ديالي، ما عطاهاش ليا. غنبقى متابعه في المحكمة تيعطيني ديك الورقه. Une fois يعطيني ديك الورقه، راه غنوض الشركة ديالي، غنوض نبيع غير فيلا، غنبيع فيلا ب 500 مليون، غنحل مشاكلي كلها، فهمتيني؟ وغنستثمر وغنشري بقعة واحدة اخرى وغنعاود نبنيها. انا promoteur، انا تنبني وكنبيع، donc ما غاديش نحس بالازمه المالية بحال اللي حاسه بها دابا انا. هو راه دار ليا blocage professionnel ليا انا، حيت الا مات ما غيبقاوش عندي انا المتابعات القانونية اللي داير ليا. شكون اللي داعيني انا في المحاكم؟ هو. الا مات صافي، راني براءه، غنخرج، غنهز شركاتي، غنهز ولادي، غنهز داك الممتلكات، غنتصرف فيهم وبخير وعلى خير. داكشي علاش قلت لك طلاق سياسي، راه ماشي غير طلاق عادي هذا اللي غيدير ضجه في المغاربه. راه عندك حنا مرتبطين انا وياه في الفلوس، مرتبطين في الولاد، مرتبطين كلشي. Je peux pas travailler dans un cabinet d'architecture. علاش؟ Parce que ما كتسمى عندك متابعه قانونيه، ممكن حتى شي واحد هو يقدر يخرج على برا؟ نعم. هو يقدر يخرج على برا؟ هو يقدر يخرج je pense على برا، لان انا ما متابعاش، هو اللي متابعني بالتشهير. Mais دابا انا الا تدعيتو من غدا صافي ما يخرج. ولا Et je peux خرج pas travailler dans un cabinet d'architecture واخا انا architecte، لان شكون هذا اللي غيخدمك وانت عندك متابعه قانونيه؟ راك عارف في المغرب comment ça. ولا خرج وبقى شي هكا؟ كيفاش الا خرج؟ خرج مشى على برا. ما يمكنش خلى يخرج. داكشي هكاك. ويخلي الولاد. لا، ما ما عرفت. يمكنلوش، non، ما يمكنلوش يخرج. هو واخد كريدي من البنكه ديال 2 المليار دابا، يعني البنكه ما غتعطيش الحق انه يخرج، يولي يتابع انتربول، تولي تتابعو. إيه، هو تبعو الانتربول على لا، اساس ما ما عندوش كاينش الحق والو. غادر التراب الوطني، non، قانونيا vu الشركات ديالو، الناس اللي مخدم معاه وداكشي، راه ما كاين قوالب، الله يهديك. لا لا لا، دابا حتى هو راه عنده البوليس كيعيطوا له وداكشي، راه حتى هو غيكون surveillé بحالي بحالو. شوف، انا ما je suis pas expert في القانون، انا فهمتي، ما عندي بعض المفاهيم صغار، mais كنحاول نعطي des hypothèses وصافي. انا هاد القضية ديال انه يخوي تراب، ما يمكنلوش، خصو بعدا حتى ي liquider les sociétés ديالو هنايا في المغرب وي liquider داك الكريديات اللي عنده مع البنك وداك القيود التحفظيه اللي دار على les titres fonciers ديالو، عاد ي quitte le Maroc. اما tant que عنده des obligations légales مع البنكه، مع كذا مع كذا، il peut pas. ناري، عرفتي انتيا ال situation ديالك داير بحال دوك اللي كنا كنخشيوهم في الجيب، كيبقاو يتخبلوا يتخبلوا يتخبلوا، ما كيبغوش يتحلوا. Exact، داكشي علاش قلت لك انا راه خصنا فيلم في نتفليكس وتشوف. يعني ما كاينش الحل في les réseaux sociaux. ما انت ما تفكر اليوم، واخا science ما تفكر حتى غدا الصباح، تقول لي طاحت عليا فكره، ما كايناش. جربنا جميع الافكار، عام وانا تنجرب فكرة في الافكار ونحاول. الحل راه عنده هو، الحل هو بين يديه. الا بغى يحبس هادشي غيجي يقول لك هكا لالا وريقاتك، هكا لالا وليداتك، نديرو داكشي اللي اقترحتي، نديرو une solution de garde libre. شنو هي une solution de garde libre؟ هي الاولاد ما يحسوش بالاثر ديال الطلاق، يبغاو يمشيو عندك، بغاو يجيو عندي، بغاو يفطروا عندك، يتعشاو عندي، بحكم اننا بيناتنا واحد 15 دقيقه، يعني ما بين هاد دار الكرا وهو في الفيلا. خليك اسيدي في الفيلا، خذ الفلوس، خذ كلشي، ما عندنا ما نديرو بداكشي ديالك. هاي وليداتك ما خلص لهم دراستهم، خلص لهم شيفورهم، خدامتهم، صافي، الله يعاون. ما طلبناش منك شي حاجة extraordinaire. وسالي علينا هذا المشكل ونسى عليك هاد سكينة بن جلون، ماشي اول مرة ولا اخر مره. سير اسيدي تجوج. والله الا اغرب قصة سمعت في الحياة ديالي في هاد السوشيال ميديا هادي مني دخلت ليها. Exactement، يعني ما عندكش ليها شي حل. وراه هضر اشنو صاحبك، انا راه هضرت مع الاباطره ديال القانون والاباطره ديال الناس، ما يحللك، لا ما يفكلك فكاك، ما تحلش، ما تحلش، ما تحلش. Je suis très curieux de savoir la fin. ان شاء الله، باذن الله غتكون شفاء، الا كان هو جاتو une prise de conscience، الا كان هو فهم بان هادشي راه ماشي لصالحو، يفكر غير maths. Merci pour la girafe. شي هو الا فكر غير بال maths ودار 1 plus 1 égale 2، غيقول mathématiquement ce n'est pas dans mon intérêt ندخل في الحرب مع l'ex ديالي. فكر فيها غير maths، لان هاد l'ex ديالي الا دارت شي فلوس وخليتها تخدم، راه في التالي راه ولادي اللي غيورثوا فيها. يفكر فيها غير هكا. لا، انا هاد القضية هاد الفكرة ديال ما تدخلش في حرب مع المراة هادي فهمتها شحال هادي. انا ما كندخلش الحرب مع العيالات. ودخل في الحرب مع العيالات. ما ندخلش انا في الحرب مع العيالات، انا ما عمرك تربح. ولكن السم د الرجال خطير، attention. انا السم د الرجال راه عام وانا فيه دابا، السم العقابي والصمت العقابي و la manipulation، ويردك حمقى ويردك فاسده. Ça aussi, je suis passée par toutes les étapes. السم د الرجال ما عمري ما درت شي تما. يقلب عليك عائلتك و il te fait un isolement social total, il t'isole. هادشي كلشي دزت فيهم، عشتهم épisode épisode épisode. Donc السم د الرجال انا je crois que خطير الا شي راجل دارك في راسو، surtout هو c'est un homme balance. عرفتي les hommes balance؟ انت شنو le signe ديالك؟ Sagittaire. هو balance، عرفتي balance مع Verseau، الحرب العالمية الثالثه. Des Verseaux. انا Verseau. ما عنديش مع الابراج، انا ما كنفهمش فيهم بزاف. المهم الا قريتي شوية كدير، حنا عندنا une grande compatibilité، هو sapio وانا sapio، compatibilité هنايا. ولكن في الواقع من وقع هذا المشكل فجرها هو ماشي انا، راه هو اللي فجرها. باش تعرف راه puisque بدا كيكتب عليا داك الاساطير، خويا كثروا عليا الانتقادات وداك الشيء، اضطريت انني. Il a 40 ans. وبيناتكم 3 ans؟ بيناتنا 4 ans بالضبط. باقي صغير هو. Donc هي اللي كنت قريتو في هو 84 وانا 88. يعني ملي كتشوف des adultes بحال هكا عندهم بحال هاد les problèmes، انا صراحة. انا والله العظيم انا هادشي كيجيني phobie. انا في 40 عام خصني نكون مزوج و tranquille، ماشي عاد. ودابا هاد السيد il avait tout. تخيل عنده 40 عام وعنده اربعة د الاولاد، والكبير في عمره 13 عام، وعنده الفيلا وعنده الفلوس وعنده tout ce qu'il veut. نايض كيدير المشاكل، يطلق مراته. حاجة ما دويناش عليها كاع من الصباح حنا في ال live. دابا انت نسولك سؤال: tu penses pas que نتيا فيك des défauts؟ ويكونوا فيا des défauts، علاش تنوض تطلقني؟ واش انت ما عرفتيش les défauts ديالي نهار الاول؟ شنو هما les défauts ديالك؟ صريحه جدا، droite. لا. ما ما يجيني كنماكيش. شنو هما les défauts ديالك؟ خويا انا ما عرفتهمش، راه هو اللي كاتبهم عليا مستر كبيده. قال لك حمقى، peut-être ça peut être un défaut, oui. كيفاش؟ حمقى. لا زعما si tu peux te décrire وتعطي les défauts ديال. نعطيك مثال، انا مثلا انا انسان عصبي، انا كندابز حتى في الزنقة انا مع بنادم. هذا c'est un défaut فيا، انا اعترف به. بحال دابا انا غتمشي تقول لطليقي شنو هما الديفوات ديالها، غيكتب عليا، قال لهم انسانه هستيريه ها. وانتي ما خلينا هو شنو قال. انا كنقول لك انتي الا قلت لك انتي، سولتك شنو هما les défauts ديالك، شنو غادي تقولي ليا؟ فيها ديفوات بحال العيالات. ال défaut ديالي ماديه، كنبغي فلوس. ال défaut عطيني خمسه، يلا. Matérialiste، hystérique، folle، حمقى، ما عنديش الفرانات مع les tabous ديال المجتمع، ما كنبغيش شي واحد يفرض، وراسي قاصح، راسي قاصح. راسي قاصح. ما كاينش شي واحد زعما اللي غيجي يقنعني تما، بقى خصني نقتنع انا عاد باش يقنعني. ولكن الطريق ديالي كانت عنده ديك l'ascendant عليا، كان كيقنعني في اي حاجه، تنقول له oui OK. هادو c'est mes défauts صراحه. راسي قاصح، راسي قاصح، هذا هو اول défaut. Matérialiste، matérialiste، عزيز عليا السيكان، والصباب طلقت على sac ديال 6 المليون. حمقى، زيد على دابا جنون العظمة ديال، زيد عليها جنون العظمه، صافي. ولكن هاد الديفوات كاملين في هاد المراة ça justifie تطلقها وتلوحها بهاد الطريقة ودير لها 12 دعوه قضائية ودير لها هادشي هذا كامل وال saisie وكذا وكذا؟ Ça justifie pas. Je pense que ملي شفتي فيها هاد الديفوات وشفتي السلعة مغشوشه نهار الاول وشفتي un défaut de fabrication، طلقها في ستاد اللي طلقتي انت ورجاء، مازال ما درتو في الطاجين، ما يتحرق لا ولاد لا والو. تقدر هي تعاود حياتها، تقدر تعاود حياتك. كاينه ولا ما كايناش؟ صراحة انا طلقنا حبيا. حبيا، طلق معاها في الستاد ديالكم بلا ولاد. اما السيدة تتولد تضرب معاك ال kilométrage وتولد معاك اربعه، في التالي تقول لهم لا انا طلقتها حيت ماديه، matérialiste، ويلي ويلي ويلي. مزيان بعدا بدا كتعرفي المشكلات ديالك. لا طبعا، انا ما عمري ما خرجت عندهم قلت لهم انا مظلومة وانا لا. انا ما كنبغيش بنادم يجي يقول لي واش ظالمه ولا مظلومه. طبق عليا القانون سيدي، عطيني حقوقي. طلقتيني، عطيني حقوقي، that's it. هاد القضية matérialiste، je peux comprendre. راه الاخوان، راه السيدة بنت الرباط راه. ودابا انا matérialiste راه ما كتجينيش défaut. الا جيتي تشوف، انا matérialiste كتجيني بالعكس de l'ambition. واش انا خدام؟ راه c'est un cliché. راه حنا ولاد الرباط وعارفين الرباطيات كي دايرين. راه السيدة بنت مدينتي، راه عارفه كي دايرة، راه ماشي بوحدها، راه بنت غابه. Matérialiste اسيدي افتخر. وعرفتيني matérialiste من نهار الاول، زعما علاش خديتيني؟ علاش؟ نهار جيتي تشري ليا بريوه بدرهم قلت لك لا ما ناكلهاش. شرا لي بريوه درهم في المارينا د سلا، كنت ديك الساعات كنتساراو، قلت لي ما كناكلش اخويا بريوه درهم من الزنقه. جا كيكتب عليا في فيسبوك، قالوا matérialiste. قلت لهم والله الا matérialiste، علاش ما تطلقنيش نهار الاول؟ ملي عرفتيني matérialiste وعرفتيني على حقيقتي طلقني، نتولدش معايا اربعه. كاينه ولا ما كايناش؟ ملي عرفتيني راسي قاصح وقالت لك مو، قالت لك هذيك سكينة راسها قاصح ما كتسمع حتى شي واحد، طلقها ما تولدش معاها اربعه. Donc فالطا دمن بنادم عارف الديفوات ديالك، 18 عام هو معاك، 18 عام هو كيحماق عليك، ومشيتي معاه l'Amazonie، مشيتي معاه الفلبين والمالديف وما خليتيش فين مشيتي. بالتالي يقول لك لا حكا نهار الاول اكتشفتك matérialiste، كان عليا نطلقك، دابا نطلقك 18 عام. هذا الحماق هذا. صافي، المراة ترسمات معاك. هادشي شنو هي ترسمات؟ ولا دخلات معاك في الحالة المدنية ودخلات معاك في المحافظة العقاريه، ما كنجيوش نطلقوها. صافي وليتو دم واحد، وليتو واحد، وليتو un seul corps. تلقى حيت راسها قاصح، وراك عرفتيها راسها قاصح وعرفتيها هستيريه وكتندب حنوكه وكتعصب وكدير هاكا هي دايره. صافي خذها تقبلها، حيت الواحد فاش l'amour هو كتقبل الانسان ب les défauts ب les qualités. واش هاد السيدة فيها شي qualité؟ و qualité وحده ما كتباش عليا انا. فاش جاي يكتب مهند وسهيله كتب عليا غير الحاجة الخايبه. وانا فاش خرجت كنهضر عليه في شوف تيفي قلت لهم راجلي intelligent، عبقري، غيوصل واصل كذا. كيفاش انت هاد السيدة مجوج بها كتقول فيك حاجة مزيانه، انت خرجتي كتكتب عليها غير ال défaut فيها؟ قالك défaut de fabrication، سلعه مغشوشه وال SAV ما كاينش. ايوا مني عرفتي اخويا عمر سلعه مغشوشه، نوض كتطلق في الاول بلا ما تولد معاها الولاد. انا احترم القرار ديال شي واحد كيطلق في ال début. le cas ديالك تطلقتي في ال début، صافي الله يعاون العاونات. كان شي حب ولا كان شي معقول ولا داك الشيء رجعوا ensemble، واش ترجعوا ensemble نتوما حرين. المهم en tout cas ما عذبتوش الولاد بيناتكم. يعني احترموا هذا القرار ديال الطلاق، ما كاينش، ساليتوا المشكل ديالكم، درتو ترند واحد شهر، شهرين، 3 شهور، دازت العده، صافي الله يعاون. ولكن واحد المراة عرفتي فيها un défaut de fabrication، عرفتي SAV مغشوش، عرفتي راسها قاصح، عرفتي مادية matérialiste، عرفتي هادشي هذا كامل، وعاد نايض من بعد 18 عام فقتي من القلبه، حكا والواد خصني نطلق باش نحافظ على صحتي العقليه. ويلي، سير عند طبيب نفساني ودير معاه rehab و thérapie و couple therapy وشوف كيفاش فين غتوصل مع هاد السيدة تمشيو بعيد. حدا كتبات لي تهنى منك، وراه تهنيت منو تا انا، غير يعطينا ولادنا ويعطينا حقوقنا وفلوسنا، يطلقنا الفراجه، سالات الهضره. ماشي تبقى مبلوكيني انا ماديا ومعنويا وتحبس لي الشركات ديالي. الله يشافي نومانتي وحق الله. phénomène الصراحه. واش زعما انا جيت كنهضر لكم كنقول عاونوني راه ظلمني ونبكي وندير الشوهه، وحده قالت لي انت عندكم اختي طلاق high class 2.0. قلت لها هادشي اللي كاين. انا الطلاق ديالي كان انا رازي منه، كناخذ منه العبر و la théorie اللي خرجت بها سيده فاسدة ظالمه دايرة مصوبه زعما بحرف القاف من جميع الجوانب. طلقتيها عطيها حقوقها. المحكمة مادام حكمت ليها الحضانة عطيها الحضانه، راه ما حمقاش، حيت لكو كانت حمقاو فعلا داكشي كتقولوا bipolaire. ولا واحد السيد من هذا المنبر ياسين المساك، vraiment بغيتكم تابوناو عنده في la page انستغرام ديالو. واحد السيد قاري قاري tellement قاري، bac plus 15 et bipolaire، il est bipolaire. عنده ثنائي القطب، وعرفتي كيفاش كيكتب واحد التحليل، واحد المدرسه، عنده واحد ال courant philosophique qu'il a créé خطير، ما كيعرفوش الناس، حيت الناس اللي كيكونوا قاريين بحال هكا ما كيتعرفوش في السوشيال ميديا malheureusement. انا بغيت نعرفوا على الناس. قال لي راه الناس اللي كيعايروك بثنائي القطب راه ما فاهمينش هذا المرض، راه فيه des médicaments، فيه اعراض، فيه كذا، زعما حشومه يعايروا بالمرض. قلت له اقسم بالله انا معاك، انا ندير association من غدا نتضامن معاك فيها. علاش؟ parce que من هب ودب يجي يبقى يعاير شي انسان بمرض نفسي حرام، لان يعني الامراض النفسية بحال الامراض العضويه، يقدر يجيك مرض نفسي، يقدر يجيك مرض عضوي، يقدر يجيك عطب تقني. هادو الامراض ما كنتنمروش بهم على الناس، حيت اللي عيب كيتبلى. donc هاد السيد puisque فيه ثنائي القطب قال لي كنحترمك بزاف لانك خرجتي اللي هي او شي واحد صيفط لي عرفتي شركتو عندنا المحللين النفسيين في السوشيال ميديا، هذه فيها مرض جنون العظمه، زعما سحاب لهم جنون العظمة مرض، وسير مع من غتناقش. قلت لهم ايه صافي جنون شكرا. العظمة انا براسي ما فاهم. العظمة زعما حيت ملي كنكون كنهضر كنبقى نقول سكينة بن جلون سكينة بن جلون. انا هذيك c'est une technique de marketing اللي قريتها، باش ملي كدير un live وكيبغيو يقطعوه ما كيستعملوش غير الصوت ديالك، باش ما يبقاوش يستعملوا الصوت ديالك على d'autres vidéos de trolls، تنبقى نهضر تنقول سكينة بن جلون على troisième personne. d'autres vidéos. قرايه درتها لهم انا. هو صباح الصباح وحق الله يتصبح الصباح في تايلاند. فايقه انا معنا، فهمتي؟ donc انا j'ai انا une technique de marketing. merci beaucoup كوثر، ميرسي اميره. نشوفوا هاد السيد كيفاش de marketing اللي que j'utilise عليهم. ورينا نشوفوا تايلاند كي دايرة، والله ما كرهت انا نسافر. واخا. انا دابا غنبقى ندخل نتفرج في ستوريات الا عندي شي وقيت. شوفوا لنا مستر كبيده مبرع مع راساتو في la nature، بصحة وراحة خويا، تستاهل. oh c'est magnifique. الله يجيب ليا حتى انا شي سفيره. اجي ونحبسك. مرحبا، الله يبارك فيك. نجيو سالينا تما. والله لا، I need a break. خصك money for the break، وبشحال تخلص الطياره وبشحال. ها باش كنقول لكم، فلوس ما كلشي، وفلوس هما الحياه، باش تتحرك، باش تدور، باش تسافر، باش يسلس. لا يخطيكم متابعينا الاعزاء، و vraiment زعما لقاء في المستوى صراحه، live زوين.